الحمد لله الولي الحميد الغني الكريم، ينعم على عباده بالخيرات ويفتح لهم أبواب البركات ويعينهم على فعل الحسنات. نحمده فهو أهل للحمد، فالخير بيديه والشر ليس إليه، ونشكره على ما أعطى وأسدى، فعطاياه في خلقه لا تعد وأفضاله لا تحد. خلق عباده من العدم وأمدهم بالنعم وهداهم للإيمان وجزاهم عليه بالإحسان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الليالي والأيام ظرفا لأعمال العباد، وكل عامل يجد ثمرة عمله أمامه، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان يبشر أصحابه برمضان ويخبرهم أنه شهر مبارك، ويجتهد عليه الصلاة والسلام فيه بالطاعات، ويلزم المسجد معتكفا في عشره الأخيرة. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله عباد الله، واستقبلوا هذا الشهر الكريم بتجديد التوبة وكثرة الاستغفار، واعمروه بأفضل أعمالكم، وحققوا فيه ما شرع من أجله وهو التقوى. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها الناس، تمر الليالي والأيام وتنقضي الشهور والأعوام على العباد سواء بسواء، فمنهم مكتسب خيرا ومنهم حامل وزرا، فلا الطاعة أبطأت باليوم على صاحبه فلم ينقض عليه، ولا المعصية أسرعت بالليل على أهل الشهوات فأدركوا النهار قبل غيرهم. فشروق الشمس هو شروقها على الأبرار والفجار والمؤمنين والكفار والمتهجدين والخمار، وغروبها هو غروبها على جميعهم، ولكن العبرة بالأعمال، فإن الأوقات أوعيتها، والوعاء يحفظ ما فيه من حسن وقبيح. ومن هنا كان طول العمر خيرا للمؤمنين الأخيار، لأنهم يكتسبون فيه ما يقربهم إلى الله تعالى وينيلهم رضوانه وجنته. وكان وبالا على الكفار والفجار، لأنهم يعملون فيه ما يوجب لهم النار وغضب الجبار جل وعلا. وقد سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أي الناس خير؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من طال عمره وحسن عمله. قال: فأي الناس شر؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من طال عمره وساء عمله. والاستباق إلى الخيرات والمنافسة على الباقيات الصالحات أصل من الأصول الثابتة في القرآن الكريم، أمرنا الله تعالى به في عدد من الآيات، فقال الله: ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات. وأمرنا سبحانه أن نسارع إلى مغفرته وجنته، ولا يكون ذلك إلا بالمسارعة في الأعمال الصالحة، لأنها ثمن المغفرة والجنة. قال الله سبحانه: سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وفي الآية الأخرى أمرنا الله سبحانه وتعالى بالمسابقة إليها، لأن أهل الإيمان يتسابقون على مغفرة الله تعالى وجنته سبحانه. قال الله سبحانه: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسوله. وأخبرنا سبحانه أن المسابقين إلى الإيمان والعمل الصالح
يسبقون إليه سبحانه وتعالى ويظفرون بالقرب منه في الدار الآخرة، وكفى بذلك شرفا وكفى بذلك فضلا للمسابقين في الخيرات. قال الله سبحانه: والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. والسابقون إلى الإيمان والهجرة والنصرة من الصحابة رضي الله عنهم ليسوا كمن تأخر إسلامهم مع صحبتهم وفضلهم وعظم منزلتهم، ولذلك كان أبو بكر رضي الله عنه أفضل الصحابة، وهو أولهم تصديقا ونصرا، وكان من المسابقين إلى الخيرات، حتى قال عمر رضي الله عنه: يرحم الله أبا بكر، ما سبقته إلى خير قط إلا سبقني إليه. وفي رواية قال عمر: ما بادرني أبو بكر إلى شيء إلا سبقني إليه. وأخبر الله تعالى في القرآن أن من آمنوا قبل فتح مكة أعظم أجرا ممن آمنوا بعده. قال الله سبحانه: لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا. ومن رزقه الله سبحانه وتعالى عافية في بدنه وفراغا في وقته تسنى له من العمل ما لم يتسنى لغيره. ومن رزقه الله تعالى عافية في بدنه وفراغا في وقته تسنى له من العمل ما لم يتسنى لغيره، فكان ذلك خيرا له إن شغل وقته بالطاعات وعمر أيامه ولياليه باكتساب الحسنات، أو كان ذلك شرا عليه إن صرف أوقاته في معصية الله تعالى. والإنسان المعافى الذي عنده فراغ لا بد أن يكون من أحد الفريقين، ولذا جاء في حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري. قال ابن الجوزي رحمه الله تعالى في كلام نفيس له: قد يكون الإنسان صحيحا ولا يكون متفرغا لاشتغاله بالمعاش، وقد يكون الإنسان مستغنيا ولا يكون صحيحا، فإذا اجتمع فغلب عليه الكسل عن الطاعة فهو المغبون. وتمام ذلك أن الدنيا مزرعة الآخرة، وفيها التجارة التي يظفر ربحها في الآخرة، فمن استعمل فراغه وصحته في طاعة الله تعالى فهو المغبوط، فمن استعمل فراغه وصحته في طاعة الله تعالى فهو المغبوط، ومن استعملها في معصية الله تعالى فهو المغبون، لأن الفراغ يعقبه الشغل والصحة يعقبها السقم. انتهى كلامه رحمه الله. وإهدار العمر وإضاعة الوقت في معصية الله تعالى هي الموت، بل والله إنها أشد من الموت، لأن الموت يقطع الإنسان عن العمل كله خيره وشره، وأما صرف الوقت في المعصية فإنه يقطع عمل الخير ويزيد عمل الشر. قال ابن القيم رحمه الله تعالى في هذا السياق: إضاعة الوقت أشد من الموت. إضاعة الوقت أشد من الموت، لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله تعالى والدار الآخرة، والموت يقطعك عن الدنيا وأهلها. انتهى كلامه. وأهل الإيمان والتقوى في جهاد شديد دائم، لأنهم يجاهدون نفوسا أمارة بالسوء، ويجاهدون قلوبا نزاعة إلى الهوى، ويجاهدون زهرة الحياة وزينتها، ويجاهدون أهلا وولدا وقرابة هم من فتنتها، ويجاهدون جيوشا من شياطين الجن والإنس يراودونهم على المعاصي ويزينون لهم الشهوات، يحولون بينهم وبين عبادة الله تعالى. فكان جهادهم هذا من أعظم الأعمال وأجلها، وهو سبب توفيق الله تعالى وهدايته لهم وتثبيته إياهم. فإن الله سبحانه وتعالى قد وعد بذلك فقال: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا
وإن الله لمع المحسنين. قال ابن رجب رحمه الله: المؤمنون في دار الدنيا في سفر جهاد يجاهدون فيه النفس والهوى، فإذا انقضى سفر الجهاد عادوا إلى وطنهم الأول الذي كانوا فيه في صلب أبيهم، وقد تكفل الله تعالى للمجاهد في سبيله أن يرده إلى وطنه بما نال من أجر أو غنيمة. ولأهمية الوقت والعمل في حياة الإنسان ومصيره بعد الموت، كان سلفنا الصالح يحاسبون أنفسهم على أوقاتهم، فلا يقضونها إلا فيما يعود عليهم بالنفع العاجل والآجل، ويحاسبون أنفسهم على أعمالهم فيجتهدون في الباقيات الصالحات وهم على وجل ألا يقبل الله منهم. كان إبراهيم النخعي رحمه الله يبكي إلى أمه يوم الخميس وتبكي إليه، ويقول: اليوم تعرض أعمالنا على الله عز وجل. وكان الضحاك رحمه الله يبكي آخر النهار ويقول: لا أدري ما رفع من عملي. أسأل الله تعالى أن يأخذ بنواصينا للبر والتقوى، وأن يوفقنا للعمل الصالح الذي يرضيه عنا، إنه سميع قريب. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، نفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، نحمده على نعمه العظيمة ونشكره على آلائه الجسيمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى أصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، وخذوا من صحتكم لمرضكم، ومن فراغكم لشغلكم، ومن حياتكم لموتكم، ومن دنياكم لآخرتكم، فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. أيها المسلمون، تنتظرون قدوم شهر من أشهر الله سبحانه وتعالى تعظم فيه الخيرات وتكثر الحسنات وتتنزل الرحمات وتفتح أبواب الجنان فلا يغلق منها باب، وتغلق أبواب النار فلا يفتح منها باب، وتغل مردة الشياطين فلا يصلون إلى ما يصلون إليه في غير رمضان. فأعدوا لهذا الشهر عدته، وفرغوا أنفسكم للعمل الصالح الذي يقربكم من ربكم، فإنه سيمضي كما مضى غيره من الأشهر والأعوام، والسعيد من قضى أوقاته في طاعة الله تعالى، والشقي من أضاعها في المعاصي، ويوم القيامة يجد كل عامل عمله. قال الله سبحانه: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. أيها الناس، إن من الناس من يستعدون لرمضان بالملاهي والمحرمات، ويعينهم على ذلك شياطين الجن بالوسوسة والتثبيط، ويتسلط عليهم شياطين الإنس بما يعدونه لهم من الشهوات والملذات، ومن الفضائيات والمسلسلات والملهيات التي تصدهم عن ذكر الله وعن الصلاة، وتزين لهم السوء فتقسو بها قلوبهم فيتثاقلون عن الطاعات. أيها المسلمون، كم من مفرط على نفسه في الأعوام السابقة قد وعد ربه إن أدرك رمضان القابل أن يجتهد اجتهادا لا مزيد عليه، ولكن ينسى موعدته تلك ولا يتذكرها إلا في آخر الشهر، حين يرى الناس سبقوه بالأعمال الصالحة وهو لم يبارح مكانه. فليتذكر من الآن وعوده في الأعوام السابقة، ولا يجعل رمضان هذه السنة
كما مضى من رمضانات أضاعها في اللهو والعبث واللهو والنوم والغفلة والكسل. إن أعمارنا تمضي بنا سراعا، إن أعمارنا تمضي بنا سراعا إلى قبورنا ونحن لا نشعر. وكما قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: إذا كان العمر في إدبار والموت في إقبال فما أسرع الملتقى. ومواسم الخير تمر بنا كل عام ونحن كما نحن لم نزد إيمانا ولا عملا صالحا، وهذا من إطباق الغفلة وتسويف النفس وتسويف الشيطان وتزيينه. فلنحذر ذلك يا عباد الله، ولننتبه من غفلتنا، ولنستيقظ من رقدتنا، ولندحر شياطيننا، ولنستعد لرمضان القابل بما يليق به كونه موسم من مواسم الآخرة وشهرا من أشهر الله سبحانه وتعالى، أشهر الخير والمغفرة. فنري الله تعالى من أنفسنا خيرا، فعسى أن نحظى بنفحة من نفحاته المباركة نسعد بها فلا نشقى بعدها أبدا. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.